فاز وي بريك اوت اوف ذا شيل ونيجي نبص في المرايه، ده اللي نفسنا نشوفه. عاوز ابص في المرايه الاقي الاسد ده، بس ارجع ابص في وش الناس يحسوني اني قطه. حقيقه تعليقاتهم تحسسني اني قطه. نظرتهم ليا، يا اخي مرتباتهم. انا اقدر اعمل الشغل اللي يعملوه 4 5، بس انا حاسس ان I'm not being rewarded enough. I'm not given an opportunity to grow enough. فالمسج اللي حواليا بتقول لي انت ما تعملش نفسك اسد. وايه اللي بيحصل؟ تلاقي بتسينك ان فينا، بتنزل بقى البوتنشال بتاعنا، بتخلي الطموح ده يرضى بما قسم الله لك تكون اغنى الناس. كلام جميل بس مش محل. مفيش فرق، في فرق بين الرضا بقناعه وبعزم وبعمل، والرضا بتسليم وbeing complacent. مش بتسليم، being complacent, useless, feeling you know what, that's how far I can go. ودي حاجه احنا بنحط الليميت لنفسنا. فحقيقه he might be a liar، بس لما نبص للناس يلاقي نفسه قطه. بس مين قال لك تبص للناس؟ تبص في المرايه اللي انت عاوزها. طب امسك المرايه دي وانت ماشي كده ولفها معاك كده، وامشي بيها كده، امشي بيها، واجه الناس، واجه زمايلك، واجه مدراءك في العمل، واجه الشركات اللي بتتنافس معاها، and act as a lion. وهديكم مثالين شخصيين لو تسمحوا لي وهنسمع منكم يعني as we move. we're just introducing this session بس. When I moved into a job 5 years ago، كنت جاي من كندا ورايح للميدل ايست في الامارات. And in Canada I worked for 7 years. وتحت call center وبطلع من job to job. My last job was a project manager, which is a big thing. في environment very competitive، في industry business intelligence industry فيها تنافسية كبيرة وحاجات زي كده، مع شركة دولية. However, when I came to Dubai, and this is very personal, I'm sharing it for the first time in public. In Dubai كنت بقدم على شغل as a project manager. أنا say project manager، project manager مرتب إيه بشنطة. ماشي، مرتبات كندا الخليجية تبقى أعلى شوية، ورضا وحلو والحمد لله. فبعد ما اتقابلت معاهم it looked like they liked me more than I thought. And they offered me a job head of project management office، مدير إدارة المشاريع. أنا خدت الجوب offer وقلت لهم هدرسه وارجع لكم. فلما رحت البيت قلت head of project management office، قلت definitely خلاص مطبعي. بس أنا مش هجيلي كده وأقول له صححها يا باشمهندس. فبصنع اللطافة دفعت السماعة، أنا بس just want to make sure إن ما حصلش تايبو في الجوب offer. It's head of the project management office. Is that correct? Yes, I do. Thank you so much. دفعت السماعة. فقعدت بيني وبين نفسي دلوقتي قلت okay. I have one of two things، مفيش تالتة. يا إما هتبقى فضيحة جلالي بجد، هخش اديها أسبوع أسبوعين شغل الرسم والقعد لسانك واربط لسانك والكلام ده، and then هبقى حقيقتي. Or it could be the start of something big to come. For 2 reasons that أنا حسيت بالإحساس ده. First, I never worked as a head of project management office. Let's not trick ourselves. فأنا كنت في القشرة، في البيضة عفوا، ما كسبتش القشرة. فأنا شايف هو ده أقعد بقى 5 6 سنين حلوين كده project manager، قعدت project manager and then I can think of a head of project management office. Don't be too stupid يعني، خلي عندك برضه طموح بس منطقي. طيب and then I said you know what؟ They sent me the offer. So what؟ مضيت الأوفر بعد شوية. قلت له اكسلنت. نزلت اسبوعين من بيت حاجتي وانا على الطياره والنو جوك، رحت المكتبه اشتريت كتابين 3 how to establish a peer group، how to establish a project management office. That's a big deal. يعني تفتح ديبارتمنت كامل. وكان طحنا زي ما بيقولوا for good 6 months. Now what I wasn't aware of, I thought that's who I was. Now I'm not gonna be too snobby زي ما بيقولوا يعني ومخروشه ولا بقيت اسد، بس I was way much bigger than I thought. And I never realized that until زي ما بقول ايه حط انا الجمل طلع النخله، انا كان الجمل ولا النخله swim or sink. Swim or sink. Not everyone gets this opportunity every day. أكيد. But when this opportunity comes, you have to make a split-second decision. Split second. You bite زي ما بيقولوا through the bullets وتخش بصدرك وايه اللي يحصل؟ ايه اللي يحصل؟ So what؟ يعني معلش يعني what is the worst thing that could ever happen in the whole world? For me to die, right? You should know it. If that's the worst, it's far from being near to the worst. فالواحد لو فكر فيها كده في الديسيشن ميكينج كده اللي محتاجه سكت في السكند، what is the worst؟ ازعق فيا، هيكروشني، سو يعني مش هعور يعني مش هيحصل لي حاجه.
لان احنا مش متعودين من طبيعتنا ومن نشأتنا كشرقيين ان احنا نغامر وان احنا نجرب حاجات out of the norm. We see this decision as one of the most difficult decision, most life-changing decision. الشاهد من القصة. Then I continue. وكنت داخل في بالي مثلا مرتب معين. دي مش غلط. كنت داخل في بالي مرتب معين. وبعمل بقى ايه؟ قلت ايه؟ 13 فضرب في 2. بس بقى بقطع بقى خلاص بقيت هيك بقى. ودخلت وبيديني الأوفر ولقيته ضاربها في 3 مع انه ما غلطهاش. فاخدتها as if you know what I will accept. I will accept. I think you know it's هفتح الباب and you will get to know me. You will know me better. You will appreciate what I'm going to offer for your organization, and I'm sure that will be the best decision we make. والكلام اللي هو الايه بتاع التنسيقيات ده وانا طالع من جوه بقى يعني انضحك عليهم. ماشي لسه جوه القشر مع ان هيثار ده انا كسرت السقف مش القشر. And you move on and you move on in your career and you get these moments to make you realize انا كنت يا اخي مستحقر نفسي. ده انا كنت مش عارف قيمه نفسي. مش بقول كده عشان كل شغال ياخد بعضه ويخش على المدير بتاعه الصبح يا ولد اللي انت مش عارف انا ولا لا. It's not that. Gain it first, earn it first, and when you have it, pick the right time, the right setup, and be reasonable in what you ask, and sometimes be unreasonable if you know your alternatives. Be unreasonable if you know that you have another chance. Be absolutely brutally unreasonable. وأنا كلمة فيها بشيء من التفصيل. فالشاهد you are a grandizer جماعة مواليد السبعينات. You are a grandizer مواليد العشرينات بقى مش عارف كان يعمل مهندس. I'm joking إن شاء الله. You are a grandizer, you know. You're not a cat. You're not a kitten. That's, you know, you need to believe in it. And I love this quote. Be brave enough to be yourself. You don't need to be anyone else. ما اقعدش بقى انا والشغل ده ستيف جوب ومش عارف مين عمل ايه خليهم يا عم ربنا معاهم زي ما بيقولوا. What is that you want to be? And you grow yourself and believe it. هتبقى سوبرمان، هتبقى جراندايزر، هتبقى الاسد اللي كل ما يبص الناس يحسبوا بطه. But you need to believe it first. Here's the cash, and then we'll start. We haven't started yet. You don't have an unlimited time. You don't have that. And it won't leave you alone. لو انت انسان بطموح حقيقي، لو انت انسان عندك حلم وعندك رساله وعندك مش هتعرف تنام، مش هتعرف تنام. كذاب. اقول لك كذاب، اقول لك كذابه لو تقول عارف انام. لو انت فعلا عندك. لانك هتبص في المرايه وانت تبص في المرايه مش بقول لك ما ترضاش. We don't need to mix these two things. مش بقول لك ما ترضاش. بس عاوزك تبص في المرايه ولو كنت عامل حاجه جميله النهارده فرحان وقول man I can do twice what I just did today. Just keep raising the bar. Raise it at all levels. احنا طبعا كلامنا بنتكلم jobs وكارير وبوزيشن، الكلام ده بياخد على معناه الاعم والاشمل in the reason of your existence. على مستوى الفتنس، على مستوى الهيلث، على مستوى الريليشن شيب، you name it. Who is the one who limited you? The answer is you, which is me in this case as well. Hence, you don't have an unlimited time to play around. الفرص بتيجي وبتروح. الopportunity بتيجي وبتروح. You are young, you are not young tomorrow. عندك energy النهارده ما عندكش energy بكره. You have no children today, you have kids بكره. والنقله بتبقى اصعب. There is an opportunity. You take it or you leave it. It will not wait for you for too long. جميل. طيب, a lot of inspiration, a lot of motivation. Believe in yourself. You know, get ready for the next job. Now the next job is knocking your door. And now the big day is looming, and now you are worried. Interview scheduled بكره هنعمل. فنتكلم بقى نتعامل ازاي مع الفرص اللي بتجيلنا وعلى اي اساس نحضر نفسنا. والتحضير ده هيكون تحضير حفظ ومراجعات ولا في موضوع اكبر من كده؟ هل ان انا حفظت مسكت الاسئله وعندنا ولا 70 سؤال يعني بالرشام زي ما بيقولوا حفظتهم هخش انجح في الانترفيو ده؟ ولا there's more to questions and there's a lot of psychology that بتحصل في الانترفيوز دي and more importantly to my self-perception. أنا ببيع نفسي إزاي؟ إحنا هنبيع النهارده. هنبيع وهيشتري لو بعنا صح. How to sell yourself. That's what's all about interviews. How to market yourself. How to convince them
that they should hire you. مش please hire me. أنا من جوايا أقول كده. بس I want to get the message, why should you hire me as an employer, مش العكس. مش عارف لو واضحة على السكرين هنا. هحاول you can keep that one in mind. هحاول أحطها on a different slide. عملت بس يعني ماين ماب سريعة كده توضح لنا بس هنتكلم في المحاور المختلفة في الانترفيو أو getting ready for the interview بمعنى أصح. فهنتكلم على جزء خاص بالريسيرش اللي هتعمله على الاورجنايزيشن نفسها اللي انت يا اما هتتقابل معاها يا بتدور تشتغل معاها. هنتكلم على البوزيشن وطبيعه الديتيلز اللي تكون موجوده على الانترفيور. if there's anything I can do about the interviewer. على الاندستري ورأيهم ايه في الشركه ديت وازاي اجيب المعلومات دي عنهم. هنتكلم على السي في نفسها how to manage your CV. a few details مستخبيه هنشيلها في الديتيلز. الكفر ليتر نفسها هناخد examples and show some best practice. هنتكلم على التايب اوف انترفيوز وايه الايشو اللي موجوده في كل واحده فيهم. باي فون، فيرتشوال، بانل انترفيو، بيرسونال انترفيو. وطبعا هنديديكيت موست اوف ذا تايم نتكلم على الليله الكبيره على الانترفيو نفسه. What you need to do before, what you need to do during, and what you need to do after the interview is completed. وانا اخذهم يعني one bite at a time. فاحنا هنبدا اهو دلوقتي لسه. any questions, any thoughts? Are we too slow? Are we too fast? So we can assist and move forward. أي feedback ما عندك يا عصام من أونلاين؟ حابب تقول حاجة؟ حابب تسلم من البلد حتى؟ فأنا استحقت. مش عارف ماما تتفرج ولا لا. طيب جميل. نخش بقى دلوقتي على التفاصيل إن شاء الله مع بعض. And we'll take one branch at a time. طيب الشركات الجمال إن إحنا دلوقتي we live in an era that everything is available. Information is in abundance. Sometimes it's too much information. بس ازاي نجيب ونجيب ايه ونجيب وليه؟ That becomes the challenge and that becomes the difference between one candidate and the other. As we're trying to research the organization, when you look at organizations عندك الشركات الستارت ابس، عندك المالتي ناشونالز، عندك الشركات المحليه، عندك الحكوميه. انا مش هتكلم عن الحكوميه اسمحوا لي فلاني مش مركز فيها ومش عارف اركز فيها لانها يعني as much as security it is parallel story. فاسمحوا لي مع احترامي اللي بيشتغلوا في الحكومه لا اعني شيئا ولكن this يعني the only thing that this workshop should do is for them to change it. فيعني again every case is a case but that's my personal position. فازاي تعمل research? Obviously you will start with the website of that organization. You will start to see the structure and as much information as you can distill من الويب-سايت هتعرف حجم الشركه دي، فروعها ايه، هتعرف الليدرشيب ستراكشر بتاعته، الانتليجنس ده هنشوف هنعمل ايه as we move into the details of the interviews itself and the questions. هتعرف ميشن فيجن والكلام ده كله، هتعرف some reporting. فتخش على الميديا سنتر تسمع الانجازات بتاعتهم ايه، تسمع التشالنجز بتاعتهم ايه، تقرا الفاينانشال ريبورت بتاع السنه اللي فاتت. كل الشركات الكبيره has prophesized information. فas much information تقدر تجمعه على الاورجنايزيشن to create enough awareness. مش هتخش تسمعه في الانترفيو but now you know the size of the company you're applying to and then now you know enough intelligence to ask questions زي ما هنشوف في الجزء الثاني. تيجي تتكلم عن البوزيشن والحته ديت يعني كثيرين بياخدوها بشكل general though there's a lot of details فيها. لما بتشوف الجوب ادفرتس عليكم السلام ورحمه الله اهلا وسهلا. عليكم السلام مساء النور اهلا وسهلا. ربنا يفهمك. بليز اتفضل يا محمد. وعليكم السلام اهلا بيك. ازيك يا جميل؟ ازي صحتك؟ اهلا وسهلا. السلام السلام. تمام كده؟ اهلا بيك. فلما نيجي نتكلم على البوزيشن هنلاقي في تفاصيل كثيره غايبه عن الجنرال بابليك. فلما تقول الجوب ادفرت يقول لك احنا طالبين مهندس مثلا خبره 15 سنه يعمل في مجال المقاولات العامه، خبره مثلا في انشاء القصور، في انشاء التندات whatever the description of that job is. ويديك شويه مؤهلات يقول لك خبره في اوتوكاد، خبره في كذا تكنيكال ستاف يسكت على كده.
فالناس اللي تمسك الجوب ادفرت ده وتقعد تبص فيه، يمسك السي في بتاعته بقى ويحشيها ايه بقى؟ الحاجات دي. وهنتكلم عن الحشو ده، احنا هنقعد نحشي حشو النهارده، هنشوف دلوقتي كله عمل. ويقعد بقى ايه يظبط كوبي بيست ويظبط ويلف السي في بتاعته ويظبطه كل حاجه. جميل. But these are the essential. حاجه تقول لك لازم يكون عنده كذا 15 سنه خبره، مش وراها شهاده الميلاد طبعا، بس ايه يعني بنقعد نجمع الحاجات الواضحه دي. وفي حاجات ديزايربل، يقول لك يفضل يتكلم مثلا فرنساوي مالتي ناشونال بايلينجوال اورجانيزيشن، يفضل ان يكون اشتغل في خبره معينه في تكنولوجيا معينه. فذاتس ا ديزايربل. Now there are hidden aspects of the job. دي مش مكتوبه ولا حتى هي ولا حتى هي وهات الانترفيو. But that's للشركات المحترمه اللي هي بتاخد موضوع الانترفيو ده سيريسلي، والناس اللي اشتغلوا في مالتي ناشونال يقدروا يتكلموا فيه، ممكن تخش في 5-6 انترفيوز. 6 ايزلي، واحد بالتليفون، واحد مع اندفيدجوال، واحد مع بانل، وهنتكلم فيها في التفصيل لما نخش في التايب اوف انترفيوز. فاللي اقصده الشركات اللي هي بتنقي الناس على الفرازه they are not saying everything about the job. انت you need to pick it up. مثال، لو الجوب ده has anything to do with people man، هتبقى supervisor or manager او manage people. They might not talk a lot about people's skills في الجوب adverts، بس يتوقع ان دي حاجات تكون عندك. It's your chance to highlight the hidden areas ديت in your CV, in your cover letter زي ما نتكلم and during the interview. لو بيتكلم على حاجات خاصة ب certain technologies, emerging technologies. انت خدت كلو، تاخد كلو the organization date is after emerging technologies. تبدأ تقلب وتجيب your expertise, your knowledge about certain emerging technologies. الهيدن مسجز ديت الجوب ده بيشتغل فين؟ في أي organization معاه الاورجنايزيشن شكله ايه؟ انت لوحدك ولا مع ناس؟ فthese are hidden messages هو هيسألك فيها في الانترفيو. Be prepared for it. لما يشوفها في السي في هو مش طالبها اصلا. لما يشوفها في الكفر ليتر وانت you're highlighting وهو مش طالبها، it will raise a bell. So this is an interesting CV. This is an interesting cover letter. وطبعا لما يقابلك او يقابلك you will be able to press الحاجات دي اللي هو ما طلبهاش، بس الجوب بروفايل بيقول لك لو انت هتمانج people I need to focus على people management. لو انا همانج product lines I need to focus على supply chain، على البرودكشن، على الامور دي كلها. فدي hidden aspects of the job طيب الانترفيور اللي هيقابلني يبقى هعرف منين؟ again الشركات الكبيره بيبعت لك ايميل، بيبعت لك تليفون يقول لك يجي نميت person X person Y. طبعا احنا في عالم السوشيال ميديا وفي عالم النتورك محتاج تجيب اخر، تجيب قرار. ما تسيبش لينكد ان، ما تسيبش فيسبوك، ما تسيبش تويتر، ما تسيبش اندستري ريبورت. طب اجيبه منين؟ انت عندك فيرست نيم ولاست نيم، يو هاف ات اول. العب بقى بالكومبينيشن بتاع الايميلز كلها first name last name @organization.com، first letter last name @organization.com، last name first letter. العب بكل الكومبينيشن بتاع الايميلات and spend some time. هتلاقي abundance of information. ليا زميل كان عنده مقابله مع شركه المانيه. فبقول له تقابل مع مين؟ قال لي مع واحد اسمه مش عارف كذا كذا. على التليفون هو بيتكلم، قلت له جميل. قلت له خد بالك بقى انه الراجل ده ماسك مش عارف كذا كذا، مفيش نص دقيقه من قال لي هو اسمه ايه واجابته ايه وانه كذا كذا. تعرف محمد؟ قلت طبعا ازاي ما اعرفوش، ده عنده كذا وكذا وكذا وكذا. طب يعني نعرف نوصل له؟ قلت له اه طبعا. بعت لك ايميل، بعت اللينكد ان بروفايل بتاعك كله هناك. just spend some time. تخيل بقى لما تخش انترفيو وانت عارف قرار اللي بيعمل لك انترفيو. مش هخش بقى ايوه يا استاذ انا عارف انت منين ومبروك على مش هخش بالمنظر السطحي ده طبعا. but this is an intelligence. انا داخل وعارف هو بيحب ايه. لما تكون بتكلم عن تكنولوجي والراجل ده عامل انوفيشن وباتنت، ده انا هديله تكنولوجي وباتنت انوفيشن لما يشبع، بس هظبطها له واعمل لكم ازاي لما اخش في الكويشنز. لما الاقي الراجل ده شغال وواخد اووردز ومش اووردز I will highlight academic achievement. الراجل ده بتاع academic achievement. هتلاقي نفسك بتتكلم معاه ويكلكت وانت لسه ما بداتوش. لانك انت داخل بتلعب على الايموشنال انتليجنس. لا بتلعب على السي في ولا على 15 سنه خبره ولا على كم مسمار دقيت ولا كم مكنه صلحت. And you might get the job if you crack this part properly. هنتكلم فيها لما نخش على السنه اللي جايه. Industry reports بنتكلم بقى على تقييم الاناليست بالشركه دي. Reports, reviews, news flash, تغطيات اعلانيه، ده كله intelligence. You don't need to spend hours. مش 10 دقائق 20 دقيقه. Hours. Go there as if you're going to be a shareholder in this company. مش بس interview صادق او خالد. No, spend as much time as you can.
and the beauty بقى انك لما تسبند الوقت ده كله ويضيع زي ما بيقولوا وما تاخدش الجوب. what you just did كل اللي انت عملته انت مشيت في فريم ورك، مشيت في بروسس. ماشي غيرها من مايكروسوفت سميها جوجل، هتعمل نفس الشيء، سميها whatever، سميها whatever. فناو you are practicing a technique, a proven technique, industry neutral مرجعة في industry and organization neutral as well. And then you have a sense of الوقت، تربط انت بقى certain signals around the aspects المختلفة دي. طيب just to freshen up أو to lighten up things a little bit. لما اتكلمنا على السوشيال ميديا وهنتكلم بشيء من التفصيل لما نخش على الانترفيو نفسه، سلاح ذو حدين. You know, yes, you can gather a lot of information, interesting information على الانترفيور، but at the same time يعني هم مش هيسيبوك، يعني هم بيجهزوا. يعني يكون عندي انترفيوز مثلا وعندي معلومات الناس، يعني كنت شغال مع تيم بقول لهم هاتوا لي قراروا ده موجود بابليك دومين، يعني هيخشوا على الفيس ويخشوا على تويتر ويخشوا على كل حته ويقولوا لي الاورينتيشن بتاع الشركه ولا الشركه ايه، يقولوا لي اهتماماتهم ايه. طبعا انا مش بعين اسمح لي واحد يخش يقعد في سيرفر روم يكتب كودز، بعين بني ادم هينتراكت مع الناس، مش انا بعمل security clearance. لا. What is that? Is that person a troublemaker? بمعنى troublemaker, what kind of profile does he or she have?